السلام عليكم مغاربة كلكم، كنتمنى تكونوا بخير وفرحانين. اليوم حلقة جديدة وانا متاكد بلي غتكون زوينة بزاف كيف وعدتكم ديما. اليوم تلاقيت مع واحد الدري متشرد، غادي نحاول نسولو على اي حاجة في حياته وكيف حتى وصل لهذا الوضع هذا. خليكم معايا، let's go. السلام عليكم خويا. السلام ورحمة الله وبركاته. بخير؟ الله يحفظك اخويا. كلشي مزيان؟ الله يحفظك. بغيت نعرف سميتك. سميتني ياسين. مشرفين خويا ياسين، مرحبا. المهم خويا ياسين، ديما انا كنشوفك هنا كتبان لي كدوز كتعايش مع الناس كلهم، الناس كلهم عزيز عليهم انت خويا ياسين. بغيت نعرف على حياتك اكثر، كيف شنو السبب اللي خلاك توصل لهاد الحالة هادي وتشردتي؟ بغيتك تعاود لي خويا ياسين الا كان ممكن، حسبني خوك وعاود لي وخوي عليا قلبك. السبب اخويا سميتي سفيان. السبب اخويا سفيان مشاكل مع الدار و سير هضر خذ راحتك. مشاكل مع الدار وواحد الدريه هي المشكل ديالي، هي اللي خلتني وصلت لهاد الحالة سببك شي دريه؟ هي اللي خلتني وصلت لهاد الحالة. شنو دارت لك؟ والله ما بقيت عارف اخويا، والله ما بقيت عاقل، ما عارفش انا كاع الان باقي ما عارفش شنو دارت ليا. واش شي سحر ولا شنو بحال هكا؟ والله ما عرفتش. شنو عاود لينا story ديالك مع الدريه، شنو وقع؟ خذ راحتك اهضر. الدريه كنت نبغيها بزاف، كنت فهمتي تنتبعها ديما ومع المدة بقيت تنبغيها وبقيت نتبعها ديما وما عرفتش انا شنو وقع ليا توليت هكا. ياك بلا ما تشعر وقع لك هذا الشيء؟ بلا ما نشعر. تشردتي، حسيتي براسك وليتي كتنعس في الشارع؟ وليت نعس في الشارع. دابا حنا في درب السلطان ياك؟ درب السلطان. الساحة. كيف كيتعامل معاك بنادم هنا؟ معاملة ديال الناس هنا؟ بخير اخويا الحمد لله، واكل شارب. كيتعاملوا معاك زوين الناس هنا؟ بخير. اي واحد يتعامل معايا ودربنا هذا وكبرت فيه. ياك يعني كلشي ما كتلقاش مشكل مع الناس هنا؟ ما كتلقاش المشكل مع الناس. واش كتعاود لي شي حاجة على حياتك اكثر؟ الماضي ديالك؟ الماضي ديالي كنت تنقرا وكنت باغي نوصل لواحد الحاجة زوينة. كنت باغي نغرب، باغي نمشي للطاليان ما عرفتش وحق الله الان باقي ما عارفش كيفاش انا وليت هكايا. انا الان تنقول علاش انا وليت هكايا، الان ما عارفش راسي كيفاش وليت انا هكايا. ياك. دابا الا جاتك شي مساعدة من عند شي واحد تقبلها، شي واحد بغى يقدم لك شي هديه تقبلها من عنده؟ قبلها. وما بغي حاجة وحده في الدنيا كاملة ديالي انايا، بغي نغرب نحيد من هاد البلاد، ما بقيتش حاملها. ياك باغي تخرج؟ علاش؟ برا باغي ننسى بنادم، باغي ننسى المغاربة، باغي ننسى هادشي كامل اللي وقع ليا، بغيت ننساه، بغيت نغرب، باغي نمشي. واش المغرب كيبان لك خايب ما فيه والو؟ المغرب زوينة ولكن ما بقيتش حامله، انا ما بقيتش باغي نعيش فيها. ولكن شنو السبب اللي خلاك بغيتي تخرج؟ كتقول لي بغيت نخرج من المغرب. الدريه بغيت نحيد من هنايا انا. بديت ديك الدريه بغيت نحيد من هنايا. ولكن دابا هي بعيدة عليك، يعني خاصك تبدا صفحة جديدة ونسى الماضي. ما نقدرش. علاش؟ والو، هذيك الدريه هي اللي تنبغيها وباقي تنبغيها، كاينه ديما في افكارك، ما قدرتيش تنساها. ما قدرتش ننساها، ديما تنخايلك قدامي ديما. ولكن دابا هي نساتك وعايشة الحياة ديالها، وانت انا باقي تنبغيها وباقي تنموت عليها ما نقدرش ننساها. تقدر تلقى شي بنت اخرى احسن منها وتبغيك هي، علاش انت كتفضل هاد البنت هادي اللي هي نساتك ومشات كتعيش حياتها وما كتفكرش حتى دابا فيك؟ شو دابا zoom caméra، شوف كيف ولا الدري مسكين ياسين، شفت كيف ولا الوضع ديالو ولا خايب بزاف وما يستاهلش هادشي. والله دري ظريف في مواصفات كلها زوينة. شنو بغيتي تقدم اخويا ياسين شي message للمغاربة؟ تنقدم للمغاربة الله يخليهم لينا ويعاونونا، لا بغينا عندهم تطلبوا من سيدنا صاحب جلال الملك محمد السادس الله يخلي لنا وينصروا لينا. حاجة وحده اللي بغيت في الدنيا في هذا المغرب، بغيت نغرب، هذه اللي باغي في الامية ديالي. ياك. المهم خوتي المغاربة، الصراحة الدري هذا بقى فيا بزاف، ما لقيت ما نقول في هذه اللحظة، ما لقيت باش نعبر، الكلمات سالاو ليا، التعبير خانني. اللي شاف هذا الفيديو بغيتو يدير ليه partage باش يوصل لاي واحد يعاونوا هذا الدري هذا، حيت ما يستاهلش هذا الوضع اللي هو فيه. ها هو كاين في درب السلطان الساحة. نخلي لكم ال number ديالي حيت هو كنظن ما عندوش التليفون، واللي بغى يتواصل معاه ولا شي حاجة يعيط ليا وغادي نلاقيه به. خوتي goodbye، شوفكم.